Bon كيما شفتوا انا كنت قلتها، قلت بلي capable نربحوا المالي capable نربحوا المالي ونربحوا l'Angola في بلادهم، وان شاء الله نروحوا لبعيد في la Coupe d'Afrique. ان شاء الله نزيدوا نبعدوا، نلحقوا la finale، نربحوا وندوا la Coupe d'Afrique ونزيدوا نفرحوا ان شاء الله كيما Même la Coupe du Monde. ان شاء الله يا عم. Bon ماشي كربحنا المالي ما تاع خلاص، capable نربحوا، capable نخسروا، capable يصرا واش يصرا. على كل حال انا ماذا بينا نريحوا واقفين مع الجزائر، ماشي كي نربحوا vive l'Algérie، كي نخسروا الجزائر عيانه ويا رايحة وما على باليش. Normalement الواحد اللي يحب بلادو يكون واش يكون يوقف معاه. هادي نقولها لكم على خاطرش كاين واحد العباد لحقوا حتى وين يسيبورتيو الملاوي ولاو يقولوا vive الملاوي direct. هادي هكذا ها هما دايرين هكذا، واش تحب؟ Ça prouve بلي ما يحبوش بلادهم. اليوم راهم ملاوي، غدوه السنغال، ومن بعد فرنسا، اسبانيا، الانجليز، كلش. مزية بصح كاين عباد اللي ديما واقفين مع بلادهم، هاد العباد كاينين مزية. Vive les Algériens.